السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة يونس آية نمبر 54 से رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به. لافتدت به. لافتدت به. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب. وقضي بينهم بالقسط. وقضي بينهم بالقسط. وهم لا يظلمون. وهم لا يظلمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. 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 يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. في الصدور. في الصدور. फिर से पढ़ें वशिफाउल लिमा. وشفاء
بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون هو خير مما يجمعون قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا فجعلتم منه حراما وحلالا فجعلتم منه حراما وحلالا فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم قل الله أذن لكم الله قل الله أذن لكم قل الله أذن لكم أم على الله تفترون أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون لذو فضل لذو فضل ये लाज़ू नहीं है लذू إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه شهودا
शहूदन नहीं है, शू। फिर से पढ़े, इल्ला कुन्ना अलैकुम शुहूदन इज़ तुफीदून फीह वमा यअज़ुबु अन रब्बिक मिन मिस्क़ालि ज़र्रतिन फिल अर्दि वला फिस समाइ वला يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا फिर से पढ़े ऊंची आवाज से وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا إن العزة لله جميعا هو السميع العليم هو السميع العليم ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء وما يتبع الذين يدعون من دون الله
يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون قالوا اتخذ الله ولدا قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني سبحانه هو الغني هو الغني هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون أتقولون على الله ما لا تعلمون फिर से पढ़े أتقولون على الله ما لا تعلمون قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب ثم إلينا مرجعهم ثم إلينا مرجعهم إلينا नून के साथ क्या है फिर से पढ़े मताउन से متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت
توكلت. يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت. يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت. يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم. फिर से पढ़े. فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر. وإن توليتم فما سألتكم من أجر. إن أجري إلا على الله. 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 ऊंची आवाज से पढ़े. إن أجري إلا على الله. وأمرت أن أكون من المسلمين. وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا. وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين كذلك نطبع على قلوب المعتدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.